حليت المطعم تمنيت انه شكون كان بحذايا ينصحني وانه ما نقومش بالاغلاط اللي انا قديتهم. اليوم باش نحكيو على اذا كان باش تحل restaurant شنو لازمك تعمل وشنو ما لازمكش تعمل، على خاطر vraiment هذه مهمة ياسر، خاطر انا غلطت اغلاط اللي هما تكلفوا لي قرابة 10 ملايين. كان جا واحد بحذايا ولد ال domaine معناتها ونصحني، راني انا وقتها كل 10 ملايين راهم في مكتوبي. انا وليد النميلي وباش نعاونكم انكم تحلوا ال restaurant بتاعكم بالنصايح اللي لازمها تتعمل. انا كانت عندي امنية ديما اني انا نجيب بيتزا بنينه لحمام الانف، معناتها للبلاصه اللي انا نسكن فيها اللي هي ال banlieue sud، على خاطر البيتزات البنين الكل كانوا في ال banlieue nord. donc ce qui fait حبيت اني انا نحل بيتزا feu de bois في حمام الانف، وهذا راهو ديما لازم انت كي باش تحل pizzeria والا باش تحل restaurant لازمك تشوف la concurrence، اش فما واش ما فماش ومعناتها قداش يبعدوا عليك، وهذا الكل عنده اهمية كبيره، خاطر انت كي باش تحل produit هو بيدو الموجود في البلايص اخرين، شنو هي فايده الحكايه؟ لازمك تحل avec un plus، que ce soit qualité زايده، que ce soit معناتها اللي produit جديد، لازم تبدا عندك حاجة qui te différencie على الاخرين. اول حاجة كي باش تحل معناتها اللي restaurant لازمك باش تبني ال comptoir وباش تبني الحكايات وباش تعمل تشوف هي البلاصة تاع الصاله اللي فيها قداش من طاوله، ولازم يبدا فما زوز تواليتات على خاطر هما يطلبوا عليك زوز تواليتات في الكراس شروط، وزاد لازم تعمل ال comptoir اللي هما باش يعملوا عليه البيتزا والواحد وكل شيء. ال comptoir شو عملت انا؟ غلطت، مشيت بنيت ال comptoir وحطيته كل شيء ومشيت كمانديت ال four بتاع الحطب. ال four بتاع الحطب وحده يوزن طرنات، وقت اللي باش ندخلوه ال four هذيك ال pizzeria جايبينه بال chariot élévateur. قال لي خويا وين كيفاش ندخلوه ال four؟ قلت له هكا يتحط ورا ال comptoir. ايه كيفاش؟ معناتها ترصات لي اش عملت هكا، كسرت ال comptoir هذاك الكل باش تخلوا ال four وعاود تبني comptoir واحد اخر. معناتها قد ما نقول لكم ديما ردوا بالكم، معناتها لازم تحط كل شيء installé، اذا surtout اذا كان عندك باش تحط four à bois واذا كان عندك matériel اللي هو معناتها اللي كبير ياسر، حط matériel ك ومن بعد ابني comptoir ك، والا يبدا عندك بلاصة من تالي معناتها في وسط ال local بتاعك هذيك اللي تنجم تدخل منه ال matériel une autre fois. donc هذه اول غلطه عملتها واللي هي تكلفت لي ما نعرفش قداش فلوس، خاطر طيحنا ال comptoir وعاودنا بنينا ال comptoir و four à bois. واحد اذا كان مشي يحل four à bois، وانا حاجة ذي ما في باليش بها زاد، خاطر ما كنت ما نفهم حتى شيء قبل. لازم فما عنده ال sortie نتاع الواحد نتاع الدخان نتاعو، وال sortie نتاع الدخان ديما هذه نجيوها الحكاية اللي انه هي ما لازمهاش تحت بلاصه، خاطر ال sortie نتاع الدخان كانت تبدا حانوت ما فوقها حتى حد، والا تبدا étage بركة فوقها، au moins تبدا ال sortie ما تتكلفش برشا. اذا كان باش تعملها في تحت بلاص نتاع اربع étage ات ولا قداش باش ترسيلك انت تخرج من غاديك معناتها الوحدة الشاروق نتاع الدخان لازمك تطلعوا مع البلاص، ولازم تتكلم الجيران ولازم تاخذ l'autorisation من عند الجيران ومن عند ال syndic و حاسيلو الشاروق وحده تكلف لي زاد ملايين ما هي ملايين. donc ce qui fait ديما علاش نقول لكم انا حاولوا انكم تدرسوا الحكاية، واذا كان عندكم واحد ولد domaine بحذاكم والا هذاك اللي ينجم يعاونكم، لازمك تشوف كل حاجة وشنو هي الواحد نتاعها. خاطرني انا بالحق قلت لك تمنيت لو انه جاب حذايا عبد اللي هو ينصحني، mais انا tellement نغزر لها الحكاية banale ونقول معناتها اللي راهو juste حل restaurant وكهو و four à bois ارمي حطب وواحد كل شيء. ايه ما كيفاش باش ترمي حطب؟ وخلينا نحكي لكم حاجة اخرى، السيد اللي لازمكم تشوفوا les professionnels اللي هما يخدموا في الحكايات هذوكم، معناتها اللي يخدم الشاروق نتاع بيتزا قداش معناتها اللي يعرف هذاك اللي قداش العرض نتاع الشاروق هذايا، قداش الوحدة وكيفاش ال direction نتاع الشاروق هذاك، خاطر لازم فما direction، لازم ديما طالع لفوق، ما لازمش فما هبوط، ما لازمش فما حكايات. على الاول ما بديت الشاروق، بنيت الشاروق هكا كبروا، هكا كبروا dimension هكايا، ال diamètre نتاعو هكايا اللي هو تسد فيسع فيسع، خاطر هو السيد اللي انا ركب لي شاروق ما يعرفش. donc عمل شاروق ضيق ياسر، ترصات لي même pas عام وبدلته، معناتها اللي خسرت الشاروق هذاك اللي هو تكلف لي يظل وقتها مليون، ومن بعد عاودت بنيت وعملت شاروق واحد اخر اللي هو تكلف لي معناتها اللي زاد مليون و800، معناتها خدمة. علاش؟ هو كان جاء معناتها اللي خذيت un local انا ماهوش معناتها اللي تحت بلاص، راني ما عملتش معناتها الحكاية هذه بكل، معناتها راني ما عملتش شاروخ طويل ويتعدى في اربع étages، وراني قعدت نكلم في الجيران ونكلم في ال syndic وناخذ في l'autorisation تاع هذا وتاع هذا وتاع هذا، وما يرحم والديهم لما حاله كلها مع اللي ما قالوا ليش لا. اما quand même كان جاي عبد بركة قال لك لا، راك ما تنجمش تحلها غاديك، وراهو البلدية سكرت لك الحانوت بتاعك. هذم الاغلاط كانوا ينجموا ما يصيروش لو كان جاي معناتها اللي عبد بحذايا يفهم. donc ديما نقول لكم، قد ما تبداو تسالوا، قد ما تبداو تبتبتوا، قد ما تبداو تحاولوا تعرفوا، اذا كان فما pizzaiolo باش يخدم معاك، essayez باش انك تجيبوا ال pizzaiolo هذاك معناتها اللي يعطيك نصايح، على خاطر هو زاد بيدو sur place في ال comptoir معناتها اللي باش يقول لك على حكايات، خاطر هو لازم بلاصة كبيرة باش ينجم يهز البيتزا معناتها اللي من بلاصة لبلاصه، وفما الوحدات هما les palettes نتاع اللي تهزوا بهم، فما les palettes تدور بها البيتزا. فما برشا حكايات اللي انا قبل ما كانوش في مخي وما كانوش في المصروف بكل، وطلع هذاك مصروف زايد، واللي هو من بعد معناتها اللي كلالي من المصروف. donc ce qui fait باش تقرا حساب المشروع وباش تقرا le besoin نتاعك والميزانيه نتاعك باش تحل لك ال pizzeria، لازمك تنشد على الباء والتاء. معناتها ما تقراش حساب juste كراسي وطواول كهو، فما كراسي وطواول، فما four، فما matériel، وفما ustensiles، الصحنه والفراش والسكاكن وال climatisation، هذا الكل لازمك تدرسه. راهي الحكاية ماهيش سهله، راهي ماهيش سهله، وراهو لازمكم انكم معناتها كي تدخلوا على مشروع لازمكم قارين حسابه باش ما تغلطوش الاغلاط اللي قلت لكم عليها. هذه حلقة اليوم نتاع الاغلاط اللي عملتهم انا في ال restaurant، وان شاء الله معناتها ما تغلطوش كيفي انا. واذا كان فما اي حاجة هاني بحذاكم، ابعثوا لي message ولا نجاوبكم، ولا ان شاء الله نتقابلوا في حلقة جاية ان شاء الله. merci beaucoup، ciao ciao ciao، bye.